محسن، بسم الله. 1000 درهم. هاك، هادي د واحد السيدة دابا عاد تلاقيتها في الطريق، قالت لي واش كتشبروا الفلوس؟ هاك ديالو كلمة تما 1000 درهم، 50 درهم اللي عطى شي حاجه. والله العظيم غير البارح، اليوم في الفرحه، يعني لا توصف. ما شاء الله. من الناس المدينة ديالنا، شكرا بزاف على الوقفة ديالو. تبارك الله، ملي فتحنا الناس كتساعد المواد الغذائيه، لا بالاخر. الحمد لله. 8 الصباح جبرت الناس كتسنى. الحمد لله. السلام عليكم، بسم الله، الله يرحم الله الوالدين. يجازيك بخير. شوف محسن، الا جينا نعملو كاملين بحال هذا السيد هذا غير 20 درهم غادي نجمعوا ان شاء الله بزاف. ولو حنا ما كنطلبوش بالفلوس حنايا، ولو تجيب غير يطرد الحليب كافيه. شكرا اي واحد ساهم معنا. شحال هي؟ 2500 درهم. كلشي الاخوان كيتزمم، ها هي 2500 درهم. الله يتقبل منا. عرفت اخي محمد البارح شحال جمعنا هنا؟ 3 المليون قال 1000 درهم البارح، تبارك الله هنا. ما شاء غير الله. هيدا 1000 درهم، 500 درهم، 200. الحمد 3 المليون، لله، تبارك الحمد الله. لله. الحمد لله يا رب. الحمد اللهم لك الحمد. لله. ومحتاجين في الفلوس، علاش؟ كاين ال transport، كاين القياطه، ما شريناهمش، غادي يتفصلوا، يتقطعوا بالبويشان وهذه بحال كبير داكشي ديك الأصل. الشيء، ماشي غيكون هو زيرو. علينا. يعني إن شاء حتى الفلوس الله. محتاجين فيهم. ان شاء الله، شكرا. الله يجازيكم، الله يجازيكم، شكرا خالتي ديالي، الله يجازيكم. نجيبهم لك، نمشيو نجيبوهم حنايا. لا لا، غادي نمشي نبقى، عاد غنمشي عند هذيك اللي في الفاخور، ديك اللي في الواد، هذيك اللي كيبيعوا. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. طول عمرك، الله يسلمك. امين امين. اخوان، مهم احنا هنايا كاينين في الكراج كما قلت لكم. حنا دابا جينا والناس باقا كتجي، تبارك الله، والله العظيم واحد الفرحة ما تصوروهاش. المهم باللافته كما كتشوفوا، الحمد لله كلشي قانوني، ما كنعملوش ديك الشيء من راسنا، حتى شي حاجة ما من راسنا. المهم احنا فرحانين الحمد لله، اللهم لك الحمد. كاين واحد التفاعل، الناس كتساهم ولو ب 20 درهم ولو بكاخة الحليب، الحمد لله، اللهم لك الحمد. المهم الاخوان كما كتشوفوا، شكرا اختي كريستينا، كريستينا مزيانه بخير، كلشي مزيان. يرحم الوالدين. الحمد لله، شكرا بزاف والله. شكرا. الله يرحم الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف. نعم يا مسكين، هذا واحد السيد. بارك الله فيك، شنو عزيزي. الله يرحم والديك. الله ياسين ام حسين. ها. المهم اخ مراد، مرحبا بك، شكرا بزاف، شرفتينا والله. ها. ام حسين. شعيط مع عمو محسن. السلام عليكم. المهم الاخوان كما كتشوفوا، الاخ مراد حتى هو كيتبرع معنا. الحمد لله. واحد واحد، يلا. عيطنا الدراري. المدينة ديالو وصل. حنا كاملين مغاربة في هذا الوقت، هاد الحسرة هذه كاملين بحال. هو. باش نبارطاجيو. ياسين ولا مزيان بخير الحمد لله. ما مشي مشي. كافيه وعندنا كراج. ها. انا ماشي انا ماشي. السلام عليكم. شكرا بزاف. يلا هذا العيد ديالي هذا. يلا كنا هانتوما اخاي مراد جا عندنا هذه المبادرة هذه، كنقولوا له شكرا بزاف والله يجازيه شكرا اخي بالخير. مراد، بارك الله فيك. السلام عليكم. مشرق الأنوار منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشنا في الأوطان للعلا علوان، ذكرى كل إنسان، ذكرى كل إنسان، بالروح بالجسد هبتك هبتك بدمي وبدمها وكسر الظلام، إخوتي هيا للعلا سعيا، نرشد الدنيا أنهما نحيا بشعب الله الوطن الملك. وي محمد. هلا. المهم كما كتشوفوا الاخوان الحمد لله، الحمد لله. في اقل. عندنا في هذا ال story هذا غنطلب طلب واحد الاخوان، الله يجازيكم بالخير، الخيمات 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 كنركزوا عليهم بزاف، الخيمات والملاطي والكرتونيس، الله يجازيكم بالخير، الناس تطوان، الناس اللي قرابين من اي شي خزين. ما تقدرش على الخيمة ولو غير ديك قياس صغار يعني غادي تحتاجوا ديك جوج ثلاثة الناس غير هذوك غادي تحتاجوا ان شاء الله يا رب. تبارك الله. الحمد لله باقي ما دوزناش شي 24 24 ساعة ساعة. تبارك الله الخيرات، الناس المدينة كاملين جاو برا الحمد المدينة، كلشي. لله، الحمد لله. هادشي كيشرف مدينة فنيدق، وباش تعرفوا مدينة فنيدق فيها الاهل ديالها وفيها احبابها والناس الحمد الخير لله. ان شاء الله، من وحنا كاملين ان شاء الله باش ننجحوا هذه المبادرة كاملين الله. في يد ناس كاستياخو. ان شاء الله يا رب. عيسى شكرا. المهم اخوان كيف ما قلت لكم في الاخر story، قلنا لكم خصنا الخيمات بحال هادو، واحد السيد مسكين جا في ساعته، هادو الخيمات اللي قلنا لكم ولو كيجيو غير personne غير واحد بحال أو هادو، جوج، غير غير بحال هادو يقدروا يكفاو ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. واخا غير بحال هادو ويقضيو الغرض ان شاء الله. نطلبوا الله. الله يجازيك بخير، شكرا. عبد الله. ما شاء الله الاخوان هادو ما جديد، هادو ما باطاس. الحمد لله. المهم البنات كما كتشوفوا البنات والله العظيم ما شاء الله قايمين بالواجب. كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس. هذا اخ منى فوتوغرافي الصديق ديالي تبارك الله. الله عليكم. شكرا. الدراري ديالنا المهم عاود الدراري. المدينة كريم شكيرو اشرف مغربي منير، الدراري صراحة عاود حتى هي قايمة بالواجب ما وراء الكواليس، الله يسهل عليك، يجازيك الله العظيم، الله يسهل. كيرجع في المدينة سبحان الله ملي كتكون شي حاجة دائما كيتلاحموا مع بعضياتنا، الحمد لله كنتجمعوا في الخير كذلك ان شاء الله. كاين اللي ما كيعرفش هاد الوجوه وصافي واخير. معروفين كيتسمى اشرف بلا من كيتسمى اشرف غني عن التعريف ياك، ضروري ضروري ما كاينش ما كاين. واحد وخصوص على الوالدة. اي والله منى تبارك الله عاود، كريم كذلك. المهم الله يحفظكم والله يسهل عليكم. امين يا ربي امين. لينا وصراحة النداء وصل من كل شيء الحمد لله. وديما يد واحدة محسن دايما. والدليل كما المهم الاخوان كما كتشوفوا. الحمد لله والله العظيم حنا فرحانين. شوف دابا ان شاء الله خواو، ودابا ما شاء الله الناس باقين كتساهم، الحمد لله والله. هنا وطن قلبه يفيض بالحنان. بحال هذا اللي قال الحسن الثاني رحمه الله عليه، سبحان الله، قال شحال من عسكري عندك في المغرب؟ قال الشعب ديالي كامل عسكري. وهذا الشيء اللي كنشوفو الحمد لله كامل، جميع الشباب تبارك الله كاع عملوا كيف كتجي وتعاون. واحد اللقطة جا عندي، والله الا اخوان جا عندي وفتح واحد ال conseiller ديالو 50 وجا كيعاون بها، كنقول لهم شكرا بزاف بزاف. وكنعاود نشكر المحلية والناس المجتمع المدني في مدينة القنيطره، كنقول لهم شكرا شكرا بزاف بزاف، وشكرا لكم على التغطية هذه، شكرا لكم، بارك الله فيكم. كيجيب الارزاق ديالو، الحمد لله. الله عليك يا رسول الله، شنو قال لك يا محمد؟ عرفتي باش تلاقينا في تطوان؟ محسن دابا عاد اخي قلنا للناس صافي، قلنا لهم صافي سالينا، لا حتى شيء ما عندنا. انا قلت للناس 24 ساعة. لا دابا عاد زعما قلت لهم صافي الكراج خوينه ما شاء الله. شوفوا الاخوان، شوفوا شوفوا ما شاء الله. النهار شوف الاولاني غيعمروا يخوا ويعمروا يخوا. إن شاء الله. غيكونوا ثلاثة القافيات ان شاء الله. ان شاء الله، وغادي نكونوا بانتظاركم غدا ان شاء الله باذن الله. المتتبعين عندنا الجيش ديالنا. اقسم بالله احسن متتبعين عندنا، حق الله. كنشكر المتتبعات ديالي اللي هبطوا من تطوان، كنقول لهم شكرا بزاف. فين يا كريمة ومحسن، فين يا فاطمة ومحمد؟ والله العظيم حنا هنايا غدا عاد جبرونا ان شاء الله هنايا. وبعدوا هنايا. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا بزاف والله العظيم. المهم الخوت كما كتشوفوا جينا انا وكريمه وفوزيه ومحمد ومحسن، جينا للكراج الكبير باش تشوفوا ديك السخره فين جات. المهم انتم معايا غادي نوري لكم الكراج الكبير اللي تجمعت فيه السخره كاملة، ما شاء الله واحد الشيء كيفرح والله العظيم. المهم الاخوان غادي نبداو من هنايا. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك يا ربي يا كريم. شكرا اي واحد ساهم معنا بالقليل ولا بالكثير ولا بالدعوة بالخير ولا باي حاجة، كنقولوا له شكرا، الله يجازيه بالخير. شوفوا ما شاء الله واحد الكم الهائل. شوف المهم كاملين كنصوروا باش كنشاركوا معكم اي حاجة الاخوان. شوف شوف ما شاء الله هنايا الحليب، شوفوا ما شاء الله. المهم ماشي غير حنايا تبارك الله، حتى الدراري كلشي واقف، كلشي ما شاء الله.